السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم طاجين بالفخيدات ديال الدجاج والزبيب. اول حاجة غادي نحتاج، عندي هنا الزعفران اللي درت معاه نص كاس ديال الماء، وهنا عندي نص كاس ديال الزيت، عندي هنا العطريه، الابزار، سكينجبير، قعقله وبسيبيسه، وقليل من الملح والقرفه وخرقوم، وهنا عندي السمن والثومه والزبيب والقليل من جلبانه. هنا عندي البصله اللي قطعتها دوائر وقزبر ومعدنوس. اول حاجة غادي ندير هي العطريه، خليه هنا شوية باش نزيدو من الفوق. نزيد الزعفران، هنا شوية ديال السمن، غادي نثقب هاد الفخيدات بالموس باش تدخل ليهم معاهم العطريه. صافي نزيد البصله، هنا عندي الثومه غادي نحطها بحال هكا باش ملي طيب نحيدها. صافي شوية جلبانه من هنا، والزبيب غنخليه هو الاخر. نزيد شوية العطريه من الفوق. حتى يطيب لينا الطاجين تقريبا، عاد نزيد شوية الزيت، حيت الا درت الزيت دابا ما غاديش يتشرمل لينا الدجاج، ما غاديش تخلي لينا الزيت، ما غاديش يخلي لينا العطريه تدخل في الدجاج. صافي هنا بعد ما طاب ليا الطاجين غنحيد الدجاج نديرو يتحمر في الفران، غندهنو بالزبده والهريسه ونرجع معاكم. صافي هنا بعد ما حمر الدجاج غادي نرجعو للطاجين ونرجع معاكم. كان هذا هو الشكل النهائي، بالصحة والراحة، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر.